بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، مرحبا بكم مرة واحدة أخرى في لي فيديو تاعنا فيما يخص تعلم البرمجة بلغة سي. كما شاهدنا كما تعرفوا كانوا عندنا دو فيديو فاتونا وين تعلمنا بدينا نبدأ على البرمجة، ومن بعد من ذاك شفنا لي فاريابل. نشوفو تذكير حول الفيديو اللي سبق، وين شفنا تعرفنا على أنواع المتغيرات وش هما الأخطاء اللي نجمو نوقعو فيهم، لي طاي تاعهم اكسيتيرا. وشفنا لي زوبيراتور اريتميتيك اللي هما لاديسيون، لا سوبستراكسيون، لا مولتيبليكاسيون، لا ديفيزيون، اي بوي لو موديولو. دونك في هذا الفيديو راح نتعلمو حاجة جديدة اللي هي مهمة جدا في لا بروغراماسيون، اللي هما لي ستركتور كونديسيونيل، التركيبات الاستثنائية. Donc, parmi les objectifs de le vidéo هذا c'est la compréhension des différents types de structures conditionnelles. يعني عندنا أشكال مختلفة على هذه التركيبات الاستثنائية. وثاني شيء راح نشوفه هو اللي نتعلموه l'utilisation des opérateurs logiques dans les expressions conditionnelles. شفنا المرة اللي فاتت بلي كاين لي زوبيراتور اريتميتيك اللي هما الجمع كل حاجة. كاين هنايا لي زوبيراتور لوجيك اللي باغ اكزومبل مساواة، أكبر أو يساوي، أصغر أو يساوي، مختلف، أكبر تماما اكسيتيرا. دونك هادو هما لي زوبيراتور لوجيك. دونك أول شي واش هي une structure conditionnelle. شفنا في الماضي وين كتبنا دي بروغرام وين لي انستركسيون تتيكزيكوتا وحدة من الأخرى، لكن ما جامي وضعنا شرط. باغ اكزومبل إذا كان باغ اكزومبل نحبو نشوفو une personne est-ce que il est mineur ou majeur، دونك لازم نديرو شرط قال يسيزي لاج تاعو و tout dépend هذاك لاج نعرفو حنايا est-ce qu'il est mineur قاصر ولا majeur. دونك لا ستركتور الأولى اللي هي سامبل كامل هي على الشكل التالي. عندنا هنايا نديرو لو if اللي هو بالإنجليزية سي وبيا إذا. عندنا لا كونديسيون. هنا لا كونديسيون باغ اكزومبل في الحالة اللي ليكزومبل اللي مديته لكم دوكا هو لاج تاع الإنسان. إذا كان صحيح، يعني إذا هذا الكونديسيون كانت صحيحة، بين هادو لي دو زاكولات تصرا ليكزيكسيون تاع هادو لي انستركسيون. إذا ما كانتش هادي لا كونديسيون جوست، دونك لا كونديسيون سما هنايا هادو لي انستركسيون ميتيكزيكوتاوش. نعاود، إذا كانت هادي لا كونديسيون جوست، غادي نقولكم واش هي هادي لا كونديسيون كيفاش تكون جوست، هادو لي انستركسيون راح يتيكزيكوتاو. إذا كان هادي لا كونديسيون فوس، لي انستركسيون هادو ميتيكزيكوتاوش. طيب، لا كونديسيون ايت اون اكسبرسيون لوجيك، هي عبارة، الشرط هو عبارة عن منطقة، لا هو عبارة منطقية ماشي منطقة، ديزولي. دونك نروحو نشوفو مثال، نجو البروغرام تاعنا كيما مداري نوفو بروجي، نديرو سي، نديرو تيست 03 سويفون فينيش، خرج لنا دايما. دونك راح نبدو المثال تاع لاج. اول شي حنايا نعرفو بلي خاصنا نستعملو ان فاريابل. نعرفو لاج اللي حنا ندوه هو عدد طبيعي، باغ اكزومبل 18 سنة، 12 سنة، عامين، 3 سنين. دونك راح ندو عدد طبيعي، نديرو انت ونديرو اج، نديرو بوين فيركل. هنايا واش درنا؟ كما تعرفو درنا خانة او ان كاز ميموار اللي نجمو نستعملوها باش نسجلو فيها لي زانفورماسيون. نجو لهنايا نقولو للutilisateur، نقولو له باغ اكزومبل veuillez saisir votre âge s'il vous plaît /1. طيب هنايا بعد ذلك، بعد ما نقولو له سيزي لاج تاعك، راح نطلبو منه انه يكتب
قلنا باش يكتب نديرو سكان اف ونديرو هكذا. جيسبر ما نسيتوش هادو صوالح. Donc نديرو pourcentage c'est %d parce que c'est entier. نديرو le et logique تاعنا ونديرو la variable اللي هي h. هذه l'instruction نعرفو واش دير، هي تطلب من المستعمل انه يكتب اللاج تاعو ونسجلو هذيك القيمة اللي مدها نسجلوها في la variable h. دوكا واش قلنا لا فورم حنا حنشوفو لا كونديسيون هذيك لاج. سمحولي هنايا سي لو اي ماشي هذا. فوالا دونك هنايا قلنا بلي نكتبو if حنا قلنا هنايا اون كونديسيون اللي هي باغ اكزومبل اذا كان لاج supérieur strictement supérieur à 10. إذا لاج كان كبير على 17 يسمى من 18 وطلع، هذه أكبر تماما من 17 يعني من 18 وطلع. نقولولو بلي نقولولو printf نقولولو vous êtes majeur. نديرو سلاش ان. نكومبيليو نشوف. Voilà, قلنا veuillez saisir votre âge s'il vous plaît. Bon, نعطولو l'âge par exemple 26 ans. واش كتب لنا vous êtes majeur. d'accord. هنايا تشوفو كيفاش صرا الاولى جا لهنايا كما كنشوفو هنايا جا الانستركسيون هذه كتبها ومن بعد شاف سكان اف حبس هنايا باش يسنانا نسيزيو اون فاريابل عطينا له 26 ومن بعد هو واش دار شاف هنايا اف شاف اذا كان لاج كبير على 17 اسكو 26 كبير على 17 نعم سما لا كونديسيون اي جوست يدخل بين لي زاكولاد هادو يكزيكوتي كامل لي انستركسيون اللي راهم هنايا. طيب هذه مفهومه. هذه الانستركسيون هذه الاخرى الاولى يعني لا ستركتور لا بلو سامبل. لازم تشفاو باللي نديرو اف نديرو لي زاكولاد حنا نديرو اون اكسبرسيون لوجيك نديرو عباره منطقيه. هنايا اج اكبر من 17 هي عباره منطقيه. نديرو لي زاكولاد ونكتبو داخل لي زاكولاد لي انستركسيون اللي حابين ني اكزيكوتيوها. طيب نولو الديابو تاعنا. هذه لا ستركتور هذه لو كان نديروها سو فورم دو شيما راح تكون كيما هكذا. يجي لهنايا ليكزيكسيون لا كونديسيون هذه اللي هي هذه في البروغرام تاعنا هذه هي لا كونديسيون. ونجو نعاودو نولو يحوس. حنا درنا هنايا لا كونديسيون سمحولي حنا لا كونديسيون اللي درناها هي لاج يكون كبير على 17. اذا كانت صحيحه راح يجي منا ويكزيكوتي لي انستركسيون اللي جايين بين لي زاكولاد. ترماركيو هنايا بلي ما عندناش اذا كانت خاطئه يعني اذا كانت اكبر من 17 نجمو نقولولو بلي انت ماجور بصح ما قلنالوش كيفاش. اذا كان غير ذلك سما اذا كانت هذه خاطئه نجمو نقولولو بلي نتايا مينور. واللي ما درناهاش في البروغرام كيفاش نديرو هذه افونسيون. كاين لا ستركتور دوزيام تاع لي ستركتور كونديسيونيل. الاولى اذا تشفاو الاولى كانت غير هذه لا بارتي if condition دو زاكولات لي انستركسيون. حنا واش زدنا else لي زاكولات لي انستركسيون. هذه واش معناتها بلي اذا كانت لا كونديسيون هذه صحيحه اكزيكوتي هذه البروغرام هذو لي انستركسيون
إذا كانت خاطئة إكزيكوتي هادو لي بروغرام. هنا لو إس معناتها سينو، دونك سي كونديسيون اي جيست إكزيكوتي هادو، سينو إكزيكوتي هذا. نولو نطبقو هذا الشيء على البروغرام تاعنا. نولو هنايا نشوفو البروغرام تاعنا، يعني قلنا هذا على الستركتور الأولى، واش نديرو لو إكس لو إكس فوالا، نديرو print f vous êtes mineur slash الآن نشوفو الاختلاف. مع الأول كان يكزيكيتي غير هذه، أبخي ما يدير والو. دوكا قلنا له بلي إذا كانت هذه صحيحة إكزيكيتي هادو، إذا كانت هذه خاطئة إكزيكيتي هادو. نروحو نسيو وين تكون هذه لا كونديسيون خاطئة، يعني إذا عطينا له عدد من 17 حتى لصفر، نعطولو باغ اكزومبل 17، نديرو اونتر، يكتبنا فوزات مينور. علاش؟ هو هنايا نعاودو نشوفو هنا كيفاش إكزيكيتا، جا هنايا افيشا، هنايا عطانا لا مان باش نسيزيو لاج تاعنا، بعد ذلك جا هنايا بغا يفيريفي صاب لاج، اسكو لاج كبير على 17 ماشي جوست، يعني هادي ما إكزيكيتيش هادي، مي إكزيكيتي هادي لا بارتي. بون انا تبان شيء واضح، تنجمو تستوعبوه اكثر بطريقه سهله، دونك ما نطولش في هذا الشيء. نروحو نزيدو نافونسيو. ايماجيني دوكا باغ اكزومبل، بون هذه لا كونديسيون اذا راكم تشوفوا من قبل كانت كاينه غير هذه وضفنا لها الفو. دونك اذا كانت لا كونديسيون جوست دير هادو لي انستركسيون اللي هما لي زاكولاد اللي جايين دويلا، اذا كان فو نديرو هادو لي انستركسيون. وكان عندنا حالة لا ضيعنا حاجة واحدة أخرى. بون قبل ما نجو لهنايا شوفو هنايا الساعة حبسنا غير هنايا، كانت هنا عندنا اون انستركسيون واحدة أخرى تجي لهنايا سي كونديسيون اي جوست انستركسيون ا، إذا كانت فوس نروحو لهذه. دوكا زدنا اون اوتر انستركسيون باغ اكزومبل ما نحبوش نقولو للسيد غير اسكو فوزات مينور ولا ماجور، دونك نجمو نقولولو فوزات ان انفون، نجمو نقولولو فوزات ان جون، فوزات ان ادولت اكسيتيرا. دونك لي كونديسيون رايحين يزيدو ماشي غير زوج، دونك ما نجموش نكتفيو بإف كونديسيون سينو. واش حبيت نقول هنايا إذا كم تشوفو درنا لهم غير دو كا، دونك درنا دو كا، شفنا بلي اسكو لاج إذا كبير على 17 قلنا له فوزات ماجور سينو فوزات مينور. حنا مانيش حابين نديرو غير زوج صوالح، نديرو باغ اكزومبل 3 و 4. نقولو باغ اكزومبل إذا كان لاج كبير، باغ اكزومبل نديرو إذا كان لاج أصغر إذا كان لاج صغير على 17 نقولولو فوزات مينور. هنايا نبغو نقولو نقسمو بين ماجور، ماشي نقولو بلي فوزات باغ اكزومبل ادوليسون، دونك فوزات ادوليسون سينو. هنا الاس نزيدو اون اوتر كونديسيون كوم سي عاودنا بدينا منا، نقولولو اذا كان لاج تاعك اج يكون supérieur ou égal à 17 à 18 and âge est inférieur ou égal à 20 par exemple نقولو 20 حتى ل 27 نقولولو vous êtes jeune. واش نقصدو هنايا؟ تبعو مليح. هنا الاولى يجي نديرو لاج تاعنا، يشوف اذا كان لاج
صغير على 17 دونك راح يكزيكوتي هذه الانستركسيون ويحبس. اذا كان هذه لا كونديسيون فوس يجي لهنايا ويفيريفي يعاود يجي لهنايا في الاس، بصح كاينه نوتر كونديسيون باش يدخل لهنايا واللي هي لازم لاج يكون بين 18 و 27 سيتادير لاج يكون على كبير او يساوي 18 ولا صغير او يساوي 27. نديرو ليكزيكسيون تاعنا نشوفو لو كان نعطولو 5 يقولنا وزات ادوليسون باسكو علاه كي جا صاب لاج صابو صغير على 17 دخل هنايا قلنا بلي وزات ادوليسون. نديرو لا كونديسيون دوزيام وين لاج خاصو يكون بين 18 و 27 نعطولو حنا 25 يقولنا وزات جون. هنايا شنديرو هنا شادر جا لهنا صاب عطينا له 25 صابها كبير على 17 دونك هذه لا كونديسيون ماشي جوست ما اكزيكوتاش هذه راح للدوزيام شاف لو إلس وصاب قدامو اون اوتر انستركسيون اللي هي اذا لاج كان بين 18 و 27 برينت اف وزات جون. نزيدو حاجه واحده اخرى نقولولو اذا كان ماشي الاولى نقولو باغ اكزومبل اذا كان بين 28 حتى 60 نقولو adulte par exemple else if نسوي غير هذه âge بين 27 28 نقولو 50 نقولو printf vous êtes adulte par exemple فوالا. اذا كان دونك هنايا باش تعاودو تفهمو يجي لهنا يشوف اذا اش كان عفوا اذا كان لاج صغير على 17 يدخل لهنا، اذا كان لاج سينو اذا ما صابها جوست يجي لهنا، إذا كان لاج كبير على 18 وصغير على 27 يقولنا بلي يدخل هذا لي انستركسيون تنجمو نديرو توت اون ليست. إذا كان بين 28 و 50 يقولنا فوزات ادولت. نسيو ليكزيكسيون نعطولو باغ اكزومبل 35 عطانا فوزات ادولت. علاه شاف 35 ما صابهاش صغير على 17 دونك خاطئة جا لهنايا. عاود فيريفي اسكو 35 بين 18 و 27 لا ثانيك ما دخلش لانستركسيون هذه وجا لهنايا. اسكو 35 بين 28 و 50 جوست. دوكا في حالة ما يسيزي الفالور ما هي جوست هنا ني هنايا ني هنايا. واش نديرو له إلس لو إلس دونك لو إلس هذا شنو معناتها؟ معناتها إذا ما كانت هذه جوست وهذه جوست عفوا الور اكزيكوتي. نعاود إذا كان ما كانت هذه جوست وهذه جوست ماشي جوست وهذه ماشي جوست يجي للتالية كاع لي في ما كاش كونديسيون قدامها يكزيكوتيها. يعني إذا ما كناش دايرين هنايا لو إلس ما يدير والو. ديرو désolé on sait pas quel type slash de l'exécution نقولو par exemple 100 voilà 100 هذه واش دار نعاودو من جديد لاج اسكو 100 صغير على 17 لا اسكو لاج كبير على 18 و صغير على 27 لا. دونك لازم كيما هنايا لاج سي فري بلي لاج كبير على 18 بصح ما راهوش صغير على 27. دوك نفهمكم كيفاش نديرو لي زيكسبرسيون صدير كومبلكس. نجمو نديرو لو اي لو او. هنايا اسكو 100 بين 28 و 50 لا سينو اسكو كاين كونديسيون ما كاش كونديسيون دونك سي ليكزيكسيون تاع هذه الانستركسيون. تري بيان.
دونك فهمتوا ابوبري فاش نستعملوا لي ستركتور كونديسيونيل تركيبة الشرطية. مليح. دوكا عندنا ان كا بارتيكولير اللي نشوفوه هنايا، هذا اللي كنا نشوفوه فيه دوكا. لو كا بارتيكولير تاعنا سي كو parfois عندنا plusieurs par exemple نجي لهنا سي كو parfois يكون عندنا if x if x if x تكون عندنا ان ديزان ولا تكون كبيرة، كنا نكتبوها بهذه الطريقة يعني سي با بو في لا بروغراماسيون. نفهمكم باغ اكزومبل عندي لاج، لو كان زعما ندير اج ايكال سي لاج ايكال 17 نقولو vous avez 17 ans. نقول if âge sinon si l'âge égale à 18 نقول له vous avez 18 ans. نقعدو حتى si l'âge égale à 19 نقولولو عندك 19. on continue comme ça. نعاودو نكوبيو هذا donc 19 20 21 في 20 نقولو 20 21 نقولو 21 sinon نقولولو on sait pas منعرفوش je peux pas savoir ton âge. عاود نفهمكم هنا يسيزي لاج تاعو. ما قبل كنا نشوفو إذا صغير ولا كبير، دوكا نشوفو إذا كان إيغاليتي، إذا كان لاج يساوي 17 نقولولو هذه سينو، إذا ما كان 17 يجي الإلس سينو إف لاج إيغال اسكو لاج إيغال 18 إكسيتيرا إكسيتيرا. هنايا يلحق اسكو لاج إيغال 21. إذا كان جوست يبغى إكسيكوتي هذه لانستركسيون، إذا كانت خاطئة يجي له هنايا إكسيكوتي هذه لانستركسيون. نسيوها نقولولو باغ إكزومبل لاج سي 10. دونك تشوفو بلي لي كونديسيون هادو كاع فوس، مكاش وحدة فيهم تساوي 10. دونك يكزيكوتي لو إلس هذا لي بلا كونديسيون يكتب لنا جو بو با سافوار طون لاج. تخي بيان. سي كو حنايا راك تشوفو كتبنا غير 5 ولا في اون سي il est préférable ne pas écrire comme ça. ما نكتبوش هذه، نستعملو une instruction واحدة أخرى اللي هي le switch. Le switch c'est comme un interrupteur. donc عندنا la variable le switch هذا نكتبو switch، عندنا la variable اللي هي par exemple في الكا تاعنا هي لاج، ونكتبو dans le cas case valeur 1 إذا كانت la variable هذه إيكال هذه لا فالور لي انستركسيون نديرو بريك. إذا كانت لا فالور هذه دون لو كا لي لا فاريابل هذه تساوي هذه لا فالور نديرو انستركسيون اكسيتيرا. إذا كانوا هادو لي فالور كامل ماشي متساويين نديرو ديفولت ونديرو لي انستركسيون لي اكزيكوتيها. نعاودو نجو لهذا ليكزومبل تاعنا، نجو ليكزومبل تاعنا ونبدلوه، نبدلو هذه كاع لا ستركتور تاعنا. نكتبو سويتش نديرو اكواز نديرو هنايا اش، نفتحو لي زاكولاد نديرو كيس 17 نديرو دو بوين نديرو برينت اف vous avez 17 ans. خاصنا دايما نزيدو بريك، هذه ضرورية. نكوبيه 2 3 4 5
Donc 17, 18, 19. Donc 19 print F, là c'est 18, 19, 20, 21, là 20, 21, نزيدو هنايا default. Je peux pas savoir ton âge. Donc تشوفوا كيف تبدلت هنايا. لو كان تشوفوا لا بريسيدونت تعاودوا تشوفوا لا بريسيدونت ودوكا تشوفوا بلي كاين فرق، وهنايا واضح اكثر، الكتابه واضحه بزاف على لا بريسيدونت. دونك هنا واش كيفاش نفسروا هذه؟ هنايا دائما افيشي نديرو لا ليكتور من كلافي، من بعد يجي يدير سويتش اج. هذا يشوف لاج ويكومباري اسكو لاج ايكال 17 يكزيكوتي هاد لي انستركسيون. تبغوا ديرو بليزيور إذا صابها يكزيكوتي هادي ويدير بريك معناتها كسر ولا طون داغي، ماشي طون داغي كسر، تسمى يخرج من هذه هذه لا ستركتور. إذا كان 18 يكتب هذه، إذا كان 19 يكتب هذه اكسيتيرا. نسيو نعطولو 10 اون برانسيب واش يعطينا 10. هنا ما عندناش قاع 10، دونك واش يصرى؟ يروح للديفولت نديرو يقولنا جو بو با سافوار طون اج. دونك هنايا ما صابهاش 17 ماشي جوست، راح للثانية ماشي جوست، الثالثة ماشي جوست، الرابعة ماشي جوست، الخامسة ماشي جوست، راح بار ديفو يكتب لك جو نو بو با سافوار طون. كل نحو هذه نديرو هذا نحوها ما يبدا يافيشينا والو كي نعطولو 10. تري بي. نسيو اون دوزيام اكزيكيسيون نعطولو باغ اكزومبل نعطولو 19. فوالا قلنا vous avez 19. واش دار هو؟ عطينالو لاج كومبار اسكو سي ايكال 17 صابا لا ماشي جوست، راح للدوزيام اسكو 18 لا ماشي جوست، صابا وي ايكال 19. دونك دار vous avez 19 ans. ومن بعد زاد اكزيكوتا لي موراها صاب لو بريك معناتها خرج من هذه لا ستركتور. بون جيسبر تكونوا فهمتوا على لي كونديسيون لي ستركتور كونديسيونيل. نزيد نوري لكم حاجه واحده اخرى. باغ اكزومبل سيبوزون انا حابين نعرفوا واحد، باغ اكزومبل واحد باش ناكسبتي واحد دون اكزومبل ناكسبتي واحد دون ان كونكور، سا ديبون اسكو سي فيميل ولا مال. اذا كان فيميل ناكسبتيو لي جون لي طول تاعهم اكثر من 170. اذا كان فيميل دونك اذا كان مال لازم يكون الطول تاعو اكثر من 170. اذا كان فيميل نقبلو الطول تاعو من 160 وطلع. كيفاش نديرو؟ باغ اكزومبل او ليو دو فيغ لاج غادي نسحقو دو فاريابل. الاولى سي لا طاي انت طاي. دوزيام نقولولو الانت نقولولو مال ou femelle. D'accord. Donc الأولى نسجلو فيها لا طاي تاع لي سيزي، و دوزيام نسيزو فيها لو سيكس تاع لا بيرسون. الأولى نقولولو veuillez saisir votre taille. علاش رانا نديرو هذه؟ باش نوريلكم حاجة جديدة. نكتبو هنايا طاي، ملي نكتبو هذه نعاودو نزيدو نطلبو منو انو يسيزي اسكو سي مال vous êtes. Si vous êtes
vous êtes mal tapé 1, sinon tapez 2. عفوا. هنا واش معناتها؟ إذا كان نقولوا ليتيزاتور إذا كنت مال سيزي طابينا 1، إذا كنت فيمال دونك طابينا 2، وبعد ذلك نسجلو نقراو نسجلو في مال. بون نغيرو هنايا نديرو 6. طيب دوكا هنا واش نديرو الأولى نشوفو اسكو هذا سي مال ولا فيمال ياك. طيب إذا كان 6 إيكال 1 واش نقولو نفتحو هنايا. إذا كان إيكال 1 معناتها سي ان مال، وباش احنا دوكا فيريفينا برك بلي سي ان مال خاصنا دوكا نشوفو لاطاي تاعو باش اسكو ناكسبتيوه ولا ما ناكسبتيوهش. نزيدو نكتبو هنايا اف. هنايا واش نقولهم دي انسيكسيون كونديسيونيل امبريكي. مش معناتها امبريكي معناتها اون كونديسيون داخل اون كونديسيون صح. واش نديرو اف تاي سوبيريور أكبر أو يساوي متر 170 سنتيمتر. دونك نكتبولو printf vous êtes accepté, félicitations. Sinon, else, printf désolé, vous n'êtes pas accepté. نشوفو نفهم ونفهمو هذا. قلنا يكتب 6 ساعة. إذا كان لو 6 تاعو سي إيكال 1 معناتها مال، دونك راح يكزيكوتي واش كاين داخل هادو لي زاكولات. يجي لهنا يصيب لانستركسيون واحدة أخرى اللي هي ثاني ستا إف. الإف هذه اللي تقول اسكو سي لا طاي تاعو كبيرة على 170. إذا كان جوست يكزيكوتي هادو ويدير برينت اف فيليسيتاسيون فوزيت accepté. C'est-à-dire في هذه البوزيسيون يكون لو 6 مال و لا طاي سي سوبيريور à 170. سينو نجو لهنايا يقولو désolé vous n'êtes pas accepté. C'est-à-dire في هذا لو بوين هنايا معناتها بلي هو مال بصح ما عندوش لا طاي أكثر من متر و70. نزيدو نجو لهنا باش نشوفو اسكو سي فيمال. else if نديرو اسكو سي لو 6 égal à 2 صح. اسكو لو 6 égal à 2 نفس الشيء هنايا نديرو if لا طاي égal على فيمال متر و60 félicitations vous êtes accepté. دونك هنايا واش يصرا نعاودو نجو من جديد نقولو إذا كان 6 إيكال 1 لا طاي سوبيريور و لا طاي سوبيريور à 170 دونك يقولنا بلي فيليسيتاسيون. سينون vous êtes un mâle mais vous avez pas la taille limite دونك يكتبلك désolé. إذا كان في الأولى قاع مصاب بلي لو 6 سي با إيكال 1 مي إيكال autre que 1 دونك يجي يشوف هنا لو إكس. لو إلس هذا يصيب قدامه اون كونديسيون يشوف اسكو لو 6 إيكال 2 دونك إذا كان إيكال 2 معناتها فيمينا نقولو له، وإذا كان فيمينا يدخل لهنايا يكزيكوتي لي انستركسيون لهنايا يصيب اون انستركسيون if
est-ce que la taille كبيرة على 160 donc félicitations vous êtes accepté sinon vous n'êtes pas accepté نزيدو un autre else هنايا علاش dans le cas où l'utilisateur met tapé né 1 né 0 نقولوا له print 6 1 continue slash 1 نديرو l'exécution هنا درنا error باسكو لا فاريابل ماشي سيبها هنا ديكلارينا لا تاي وهنا دايرين غير تاي سي بور سا هاي درنا الاشكال دونك نصحو نعاودو نكزيكيتو تخرج لنا نمدو باغ اكزومبل قالك veuillez saisir votre taille نكتب لا تاي تاعي باغ اكزومبل 1m74 si vous êtes mal tapez 1 sinon 2 je suis un mal je tape 1 donc il a fait qu'est-ce qu'il a fait il a vérifié sable x égale à 1 بس la taille كبيرة قال لي félicitations vous êtes accepté très bien نعاودو نديرو un deuxième tentative نديرو vous êtes un mal donc c'est 1 si vous êtes mal plutôt غلط désolé donc هنايا donc la taille نديرو 1m60 bon 16 cm c'est pas évident mais quand même c'est inférieur ولا نعاودوها donc la taille c'est نقولو 1m60 entrée vous êtes mal je suis un mal donc نقولك désolé vous n'êtes pas accepté donc parce que صابلي لا taille ماهيش كبيرة على 170 نجا في الإلس وإكسكيتا هادي نتيو في الكوتي فيمال نقولولو votre taille نقولولو 152 je fais entrer si vous êtes mal tapez 1 sinon tapez 2 on suppose que une femelle يقول لك désolé vous n'êtes pas accepté علاه عطينا له 152 il a vérifié chef plus x égale à 2 mais la taille est inférieure à 160 هذه la condition ما كاينه juste ما exécutaش هذه و exécuta هذه très bien نعاودو pour la dernière fois نديرو veuillez saisir نقولوا له 165 est égal à 2 واش قلنا félicitations vous êtes accepté نزيدو une dernière نديرو par exemple la taille égale 1m80 وهنايا ما نعطولو ني 1 ني 2 نعطولو لو 3 يقولنا 6 inconnu باسكو علاه هنايا كي جا شاف اسكو 6 égal à 1 لا est-ce que 6 égale à 2 non donc affiché printf 6 inconnu très bien donc عرفتوا بصفة عامة les conditions des structures conditionnelles كيفاش يجو كيفاش يتابليكاو واش هما les expressions logiques هما l'égalité supérieure et inférieure ou bien inférieure etc donc des instructions conditionnelles imbriquées معناتها وحدة داخلة في وحدة مليح نعاودو نولو الديابو نشوفو les opérateurs logiques قلنا لو كان نولو الفوقا قلنا بلي هنايا نديرو ان if هي condition هي condition ما هي إلا دي comparaison وين نستعملو l'égalité هنا l'égalité واش معناتها معناتها دو فالور كي سون ايغو عددين ولا دو فاريابل متغيرين متساويين هنا اذا كان اكبر معناتها العدد اللي يجي اغوش يكون اكبر من العدد اكبر تماما من العدد اللي ادغوات هنايا كيف اصغر تماما هنايا اكبر او يساوي ترماركيو بلي ما كاش في السي كما بغيت تكتبوا sur le cahier c'est-à-dire supérieur égal هكا نديرو هذاك الايغال هنا تحت ولا مع الانفيريور ايغال هذه هي يكونوا في طوال نقولوا متساويين نقولوا مختلفين
نروحو نسيوه في كامل. باغ اكزومبل نعاودو نحو هذا، نقولو باغ اكزومبل on va prendre la taille, d'accord. نقولو if باغ اكزومبل في المساواة if taille la taille égale 168 divisé printf كتبو 168. هذه سي ليغاليتي، نديرو لينيغاليتي. دونك علامة استفهام قدام علامة يساوي هي معناتها لا يساوي، c'est-à-dire لا تاي لا يساوي 168. نزيدو اون اوتر اللي هي strictement supérieur. Bon, je vais changer. غادي نكتب هذه. supérieur égal inférieur ou égal inférieur ou égal. بون هنا تشوفوا بلي ما كاش إلس، معناتها كل ستركتور كونديسيونيل وحدها. بروغرام إكزيكوتي هذه ومن بعد يزيد إكزيكوتي هذه ومن بعد يزيد إكزيكوتي هذه حتى يكملهم كاع. منسينا والو إيغاليتي سوبيريور انفيريور إيغال. دونك نديرو ليكزيكسيون، نكتبو 168. شوش كتب لنا لا تاي، كتب لنا 168. بون هنا جا لهنايا حنا سيزينا، من بعد جا اسكو سيزينا 168 اسكو لا تاي إيغال 168 جوست افيش لنا هذه، من بعد كمل مع هذه. تشوفوا بلي ما كاش الاكس، كمل معها. من بعد رحنا للاكزيكسيون تاعي اسكو لا تاي est différente de 168. oui elle est différente، ما كتبناش لا تاي différente. تشوفوا هنايا ما كاش différent. كملنا مع هذه نزيد نروح اسكو لا تاي est supérieure strictement supérieure à 168. non ماهيش كبيرة راهي تساويها، دونك ما افيشيناش strictement supérieur. نفس الشيء مع بون مدرناش strictement inférieur. اسكو لا تاي اكبر او يساوي؟ نعم يساوي، ماشي كبيرة بصح يساوي. دونك افيشنا اكبر او يساوي، افيشنا ثانيك اصغر او يساوي. دونك هادو هما لي زوبيراتور لوجيك. تري بيان. كاينة حاجة واحدة أخرى واللي هما لي كيما نقولو دي كور دي سيمبول دو كورديناسيون. بون باغ اكزومبل هنا سي لو اي وهنا سي لو او، هذا و وهذا او، وهذا سي لا نيغاسيون. بون هادو قريناهم في الليسي نشفى عليهم. واش نديرو بيهم هادوك؟ تشفاو بلي درنا باغ اكزومبل لا تاي اي اونتر. باغ اكزومبل كي نبغو نديرو بزاف لي كونديسيون في لا ميم اف. باغ اكزومبل هنايا نبغو نشوفو لا تاي
إذا كانت لا تاي entre 0 ولا نديرو 150 la taille supérieure ou égale 1, هذا c'est le 1 هو 150 et la taille taille 70 أصغر يساوي واش معناتها إذا كانت لا تاي هنايا هذا لو اي اللي شفتوه هنايا هذا لو اي سي دو اي كوميرسيال متابعين معناتها نجمو نديرو بليزيور كونديسيون في لا ميم لين نبغو نزيدو واحد اخر هنا نديرو اي واحد اخر ولا او ولا كيما تبغو نيكزيكيتو هنايا واش معناتها لا نكتفي إلا بلا طاي كبيرة على 150 مي خاصنا ثانيك لا طاي تكون صغيرة على 160 كيفاش نقراو هذه نقولو سي إف لا طاي إي سوبيريور أو إيكال 150 هنايا سيتا إي شوفها و لا طاي إي انفيريور أ 150 معناتها بلي هذه وين تتإكزيكيتا صوف إذا كانت هذه لا كونديسيون جوست و تانيك هذه لا كونديسيون جوست إكزيكيتيو نضغطو 160 واش قلنا لا طاي دونك إكزيكيتا هذه على 170 جاية بين 150 و 170 تري بيان سيبوز بلي نديرو او نديرو هنايا إيغاليتي نديرو هنايا لو او دونك نديرو إكزيكيسيون دونك هنا واش معناتها إذا كان لا طاي إيكال 150 ولا دونك هنايا مكانش اي كاين لو او دونك اذا كان واحده برك فيهم جوست ندخلو اذا كان هذه جوست ولا هذه جوست نديرو لافيشاج تاعنا اكزيكيتو دونك نديرو 170 واش دار قالنا جا هو شاف اسكو لا طاي ايكال 150 là mais est-ce que la taille égale à 170 oui donc c'est juste واحدة منهم juste نجم exécuter هذا on suppose un autre programme نديرو par exemple 130 est-ce que 130 égale à 150 là ou est-ce que la taille égale à 130 170 là donc ما exécuter والو كما راكم تشوفوا donc بصفة عامة هادو هما لي كونديسيون ستركتورال عرفنا سي كوا اون اكسبرسيون لوجيك دونك ما بقانا الا ان نشكركم على متابعه هذا الفيديو ان شاء الله ما نكونوش طولنا عليكم وكنا ثقال عليكم اذا كان هناك اي اسئله ما نيزيتي با باش تسالوهم عبر الفيسبوك الايميل ولا اليوتيوب شكرا نتلاقاو في الفيديو القادم إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.